أجدودي أسفراتي في مصر لسان الله سيادي شوية مكي وكل قبر الحاضر فرعون أسفراتي في مصر اللون المجال مثل بنعيدك أتسمي مرة على بسجنا الدنيا مثل تشكعي مثل طول أجدودي في مصر أدسي أصعبهم بقدراتي أشتاق ما يأتي اليوم أتم الجيمة بروحاغر وصفاتين أسمي في اليوم سيرين إشعي غرر لما نجيب نشوف الاثنين اليوم ينوي موسى مثل وليلان أتمهين وينا في الهوى إسرائيل ولكتمان وليلان إشعي غرر اليوم ينبغن موسى إني يسمى وإسرائيل في ربي اللون الجنون اللون أبراهام اللون إسحاق اللون يعقوب إشعي غرر الوجين إلسمي وإبايم الوجين إلسمي ويسابيها مغوري الجيل غير الجيل رسولها وتسمعها بإنسان وتسرائيل في الرسول سيدي ربي اللون الجنون اللون أبراهام اللون إسحاق اللون يعقوب الهرجي النجيب غير الدهنين غرون ولا قيد الرميد ذو مصار النهاية أكون الصدغة في مصار أرجع يكون محيما أكون هوي غار ثمورس إتفجرون ذو أكون سلامتي ثمورس مثل عنيان ميختيان مموليان ميختيان أكون ثمورس الإحديان أخذ إيابوسيان فإسرائيل أجسن إيران أتروحاز شبشب القرن وإسرائيل غروب المسار أكلين سيدي ربين اللون إعظاميان الهراب الجاقران أنا روح 3 الكتبين بدون ظروف وأتنا إسلاوان سيدي ربين كلنا لمعنى نكتب وريع بالليل أجلب المسار أولكم التجيران أتروحهم ونجار لا وصفوس أنزلادا أبناء هنا في السيو الإنسان في المسار العجاية أرخب مع جرسين إليرين أكون يج أطرق إحنا المطريين غروا جديدة جيد ما تشتغلنا في مسلسل ونرى كيف السنة قديمة والناس يصل صوت تعبرانيت أشكتها في تجعبتي في تقويتي في تقوم سنة تقويتي تفتيش قدور المجهز والإسلام الإسلام طيرة والإسلام أقل يستيقظ شو كان وارفع ذلك مصريا فلو أدلت ليلة ويغالغ السير سيدي ربي بقويان تجوان في موسى سيدي ربي الأحباب زي ذلك لكن وليسو غالغ غار السير معناه يتصور أين الدفاع يتصور أين ويسي السوعان أقلغ الذين يتولين موسى أكل وجود نوات إسرائيل الجزرار امتناو أكن الجوال سيدي ربي موسى راعي سلاو وقبل يبدي سلاي يزد تجين الجل يرقل سيدي ربي تجيران إني يعسد لكن ما رد الشفاء أجدود نوات إسرائيل في مصر أتعب ذل الجزرار أجين يعني الجزرار امتناو ولما أنت ماذا القراية النهار أكل الوليين أمش إذن ضرر سيدي ربي المسلم في كلت تتناشى يغناو المسلمين لابون أكل وجود نوات إسرائيل في جزرار امتناو أسان وين إسقاء ووال سيدي ربي هنا الحباب أسان أدمرار دي خف 19 مجلس الدفاع أدمرار السداد وثلاثة بعد السداد 8 مستوى لي غريبا تجربين السولات اللي ختموا دار من نجاح أثنى إلى تنير وتخم يعقوب وتسرائيل ولما يخزن تجربين مسار مش نظام إكمل كل رفوه وصلي ولا نجيباش أنا خليت أمي غوري ولو ما تخليت حرزم العقبين أسيرين رجلين جريدون المرة تخطى الدنيا مرة ليلة مذكورين أي سيدين تجلسان المقدمين بالجيش وقدر أسان آخر سوى استفاعينا وغير مستوى الدولي القرآن الوجود يحدث أن كل جناء سيدي ربنا ثم كان إتجو مارغان
الجنود أكلنا اللام النام المراوض التي يربين أتنقدر مكان يوشع يسير يربين أين كان يزينا الأرض ما يجمع ولم الحباب أمك الدرام وجدود يسير يربين إسرائيل لان لكن أدخل من مرة أين إدنا وسير يربين أنا درام خدمان أين كان إدنان بيلا حزن الأمورات يسير يربين ربي إدراء لكن وسلنا نرى الخدمان أين إدنان وسلنا نرى الحزن الأمورات يقوم إبغاء أتمسيمور أدرن إخبار لكن أجمر نرى أتراضين وجابون أولي إبغاء أستعرفون طبيعا تمزنوا الدفاس وذمنا الخبار إصراحا إذي شدون الفادية رارونا كان أرجية أرضون إما كان ألف ذو إنزانا وزن الشاشة
This is the General Overseas Service of All India Radio, welcoming listeners in East, West and Northwest Africa, West Europe and the United Kingdom. For listeners in East Africa, we're beaming this service on 11,935 kilohertz in the 25-meter band, 7,400 kilohertz in the 41-meter band, and 9,415 kilohertz in the 31-meter band. Our West and Northwest African listeners can tune in to us on 9,435 kilohertz in the 31-meter band, 7,410 kilohertz in the 41-meter band, and 11,580 kilohertz in the 25-meter band. Listeners in West Europe and the United Kingdom can hear us on 7,550 kilohertz in the 41-meter band, 9,950 kilohertz in the 31-meter band, and 11,670 kilohertz in the 25-meter band. Now let us look at our program schedule for this transmission. At midnight hours Indian Standard Time, that is 18:30 hours UTC, we will bring you our literary magazine program, Horizon. Radio music will go on the air at 0040 hours IST, that is 19:10 hours UTC. Our music selection will be devotional music, Hindustani classical vocal music, light music, and 2 brief sessions of melodies linger on, our program based on folk songs of yesteryears. The news bulletins for this 2-hour transmission will be hourly at 18 and 19 hours UTC. Commentary will be at 18:10 and 19:30 hours UTC, and press review at 19:05 hours UTC. Those were the details of the programs for this transmission. We now begin with devotional music, in which we bring you bhajans performed by Anup Jalota.